عمرك جربت أو مريت بالشعور ده اللي هو إنك أول ما تفتح عينيك وتقلب في السرير وتبص في الساعة وتبدأ معركة أقوم دلوقتي ولا أفضل واستمتع بلحظة الراحة الحالية؟ كلنا جربنا المماطلة والتأجيل. تفتح عينيك وتبص على المهام اللي انت عايز تعملها وتبدأ المماطلة، تقول لنفسك مش هعملها دلوقتي، ماليش مزاج، بعدين، خليها بكرة. وكل مرة التأجيل يبقى عادة. عقلنا بيحب الراحة، وكتير أوقات بيوصلنا لمرحلة الراحة، خصوصا وقت ما نكون محتاجين ناخد قرار لحظي دلوقتي نقوم ونبدأ يومنا. النهاردة أنا عايز أتكلم معاك عن لحظة صغيرة بس ممكن تكون أكبر منعطف في حياتك. لحظة بتقول فيها أنا هقوم دلوقتي وهبدأ دلوقتي، مش كمان دقيقة، مش كمان ساعة، مش بكرة، دلوقتي. اللحظة دي اسمها القرار اللحظي. في الفيديو ده هنتكلم عن القرار اللحظي. الثواني المعدودة لأول ما تفتح عينيك وتبدأ تاخد قرار إنك تقوم دلوقتي وتبدأ يومك وتبدأ تنجز الحاجات اللي انت عمال تأجلها يوم ورا يوم. يلا بينا. السلام عليكم، ازيكم، ايه الاخبار؟ اهلا بيكم في فيديو جديد من قناة كايزن. كايزن هي كلمة يابانية معناها تطوير مستمر، وده هو هدف القناة بتاعتنا ان شاء الله. كلام كتير عايز اقوله عن الفترة اللي فاتت والانقطاع اللي فات ده، بس مش عايز اوجع دماغكم بمشاكل وقصص حصلت. كلنا عندنا مشاكل وعندنا مواقف بتحصل، فنتمنى من الله عز وجل ان الرجعة دي تكون بلا انقطاع ان شاء الله. ازيك؟ أنا عارف إن موضوع التأجيل والمماطلة ده وقع ضحيته ناس كتير، وأنا كنت من ضمن الناس دي. اللحظة اللي بتفتح عينيك فيها تبص للسقف وبعدين ترجع تبص للساعة وتقول بينك وبين نفسك مش قادر أقوم، مش دلوقتي. أنا كنت بعاني من الموضوع ده، وكان مسبب لي مشاكل كتير في حاجات كنت عايز أعملها، حاجات عايز أنجزها، كورسات عايز أبدأ فيها، مشاريع كنت عايز أبدأ فيها برضو. النهاردة أنا هكلمك عن اللحظة دي، وإن إزاي اللحظة دي ممكن تغير لك حياتك. طيب إيه دخل اللحظة دي بالقرار اللحظي باللي أول ما تقوم من النوم؟ أنا أقول لك. القرار اللحظي بيعتمد على حاجتين اتنين. أول حاجة إنك أول ما تاخد القرار يكون بين اتخاذ القرار وتنفيذه 5 ثواني بس، تبدأ وتنفذ. تاني حاجة إنك تحول نفسك من شخص عنده عادة التأجيل والمماطلة لشخص عنده عادة اتخاذ القرار وتنفيذه. يعني تبديل العادة السيئة بعادة جيدة، عادة حسنة. لأن التقنية دي هتقطع دورة التفكير اللي عندك الكبيرة قوي اللي بتوصلك للتأجيل والمماطلة. حاجة كمان كتير اتكلم عنها برضو، إنك تجزأ وتقسم المهمة الكبيرة المجعلصة دي لمهمات أصغر. ده هيساعدك بشكل أفضل إنك تنجز المهمة دي. تعال نتكلم خطوة بخطوة عن عادة بتسحبنا يوم بعد يوم لحياة ما فيهاش إنجاز، ما فيهاش حركة، ما فيهاش تغيير. تفتكر إنك بتأجل شغل لكن أنت بتأجل حلمك. تفتكر إنك بتأجل تنظيف أو ترتيب لكن أنت بتأجل بداية جديدة. كل مرة بتأجل فيها بتخسر فرصة صغيرة. الفرصة دي ممكن تكبر وتغير يومك كله، تغير حياتك كلها. المشكلة مش في الكسل، المشكلة إنك بقى عندك نظام داخلي بيقولك التأجيل أريح. تعالى كده نقف لحظة ونبص حوالينا. كم مرة أخرت قرار كان ممكن يغير لك حياتك؟ كم فرصة ضاعت؟ كم شغف ضاع؟ كم علاقة اتأثرت بسبب إن أنا هعملها بعدين؟ أبحاث جامعة أوسيو لسنة 2018 بتقول إن 95% من الناس بيعانوا بسبب المماطلة في جوانب مختلفة من حياتهم، وإن التأجيل ممكن يسبب ضعف الثقة بالنفس، توتر دائم وقلق، انخفاض جودة النوم، وشعور عام بعدم الرضا. كل ما بتأجل بتكسر رابط ما بينك وما بين أهدافك. كل ما بتأخر بتخلي الخطوة أصعب وأصعب، وفي النهاية بتوصل لنقطة بتسأل فيها نفسك أنا ليه مش قادر أبدأ؟ إمتى اللحظة السحرية دي بتيجي؟ مش لما حد يوجهنا أو حد يجبرنا أو لما نلاقي وقت فاضي. اللحظة دي بتيجي لما نحس إن إحنا ملينا من المماطلة، زهقنا من التأجيل، زهقنا من إحساسنا إن إحنا واقفين مكاننا ما بنتحركش. اللحظة اللي بيصحى فيها دماغك ويقول دلوقتي، مش كمان شوية. اللحظة دي اسمها القرار اللحظي. دراسة في جامعة هارفارد سنة 2021 أكدت إن اتخاذ القرار اللحظي ناتج عن وعي داخلي،
بيزيد من معدل الدوبامين، افراز الدوبامين. الدوبامين ده هرمون السعادة والتحفيز في الجسم، يعني جسمك بيكافئك كل ما تاخد قرار لحظي وتنفذه. لما الشخص ياخد خطوة فورية اتجاه هدف معين، يعني لما بتبدأ جسمك بيكافئك وبيحسسك بنشاط فعلي. يعني كل اللي انت محتاجه لحظة صدق. ابدأ دلوقتي، قوم دلوقتي. انا اعرف واحد بيقول المشروع اللي هو عايز يبدأ فيه كل يوم مش وقته، مش دلوقتي، وفي ليلة فجأة كده بدأ في المشروع، والمشروع دلوقتي هو شغله الأساسي. واحد تاني أعرفه عايز يبدأ يتمرن في الجيم، وكل يوم يقول هبدأ بكرة، هبدأ الأسبوع اللي جاي، وبدون مقدمات لبس لبس التمرين وراح واتمرن. ولما سألته بيقول لي أنا معرفش إيه اللي حصل، بس كنت محتاج اللحظة دي، اللحظة اللي هتقوم فيها من السرير وتقول لنفسك أنا هبدأ دلوقتي، مش هستنى لحظة تانية، أنا هبدأ دلوقتي. دي لحظة صدق، لحظة شفافية بينك وبين نفسك. دي لحظة بداية جديدة حتى لو كانت بداية صغيرة. انت مش فاشل، انت محتاج تاخد خطوة وتبدأ وتكسر أول طبقة من الجدار النفسي اللي اسمه منطقة الراحة. جرب كده النهاردة قاعدة ال5 ثواني. القاعدة دي طورتها الكاتبة ميل روبنز. القاعدة دي أثبتت فعاليتها على اتخاذ قرار فعلي فوري وتنفيذه. انك تاخد قرار وتعد من 5 ل1 بصوت عالي، ولما توصل ل1 تقوم وتنفذ. اكتب أول جملة، انزل أول مشوار، افتح أول صفحة في الكتاب، اعمل الحاجة اللي انت بتأجلها بقالك شهر. ابدأ من لحظة ممكن تبقى بداية كل حلم انت كنت بتحلم بيه. جرب كده تقول لنفسك ان انا هبدأ دلوقتي وهبدأ في اللحظة الحالية دي، ومش هستنى المزاج يتحسن او اللحظة المثالية تيجي او الوقت المثالي يجي. انا هبدأ الوقت المثالي واللحظة المثالية والظروف المناسبة تيجي براحتها او ما تجيش، انا هبدأ دلوقتي وهعمل اللي عليا وهاخد اول خطوة. وما تنساش ان الاستمرارية بعد اول خطوة برضو مهمة، وهنتكلم عنها برضو في فيديو عن الاستمرارية والمواصلة، وانك ما تاخدش اول خطوة زي ما قلنا كده وبعد اول خطوة يبقى خلاص هي اول خطوة وخلاص. اول خطوة تتشجع وتاخد اول خطوة وتكمل بعد كده. وفي النهاية عايز اسألك سؤال واحد بس، ايه اول قرار لحظي انت هتاخده؟ وبس كده. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، اشوفك الفيديو الجاي، سلام.